بصي يا حموزه بقى هنعمل اللفت بتاعنا عشان لرمضان. ماشي. هنجيب اللفتايه كده بعد ما غسلناها ونضفناها ونجيب ايه، نقطعها كده. عايزين تسيبوها كده سيبوها، عايزين تسيبوها كده ببعضها سيبوها عادي. ولو لقيتوا حاجه شيخه ما تعمليهاش. اهي هنعمل كل الكميه كده. ماشي. عايزين تشرشبوا اللي هو السكينه اللي هي اللي بتعمل اشكال دي، اعملوها. هنقطع كل الكميه كده اهو، ونسيب واحده برضو كده. بصوا بقى احنا كده قطعناها. هنجيب بقى ايه اللفت ونحطه كده ونحاول ايه كل ما نعمل طبقه نضغط عليها عشان من ايه الهواء ما يدخلش فيها. ماشي. وعندنا بنجر اهو. هنحاول ايه نحط برضو كام واحده كده في النص اهو كده. احنا نقعناه في ميه. وبعدين نحط لفت تاني ونضغط كده. نضغط بايدنا كده كده. نحاول نضغط. ماشي. هيبقى بالشكل ده. شوف مضغوط ازاي، مفيش فيه مكان خالص الا للميه بس، يعني الفراغات دي للميه بس. خلاص. هنجيب بقى الميه بتاعتنا هنحط فيها البنجر اللي احنا نقعناه. خلاص. وهنجيب الملح. استنى. هنظبط الملح بتاعنا على كل لتر ميه 5 معالق ملح. 3 4 5. والمكون بقى ده لازم تحطيه معلقه السكر دي. معلقه السكر دي علشان ايه القرمشه بتاعت اللفت تفضل معاكي لفتره طويله وماده حافظه. تقلبي بقى كده كويس كده. هنجيب بقى المحلول بتاعنا ونحط كده اهو. وبعدين نغطيه بقى كويس. يبقى هو كده كده ايه جاهز اهو. احنا عندنا برطمان تاني لسه هعمل شويه دول. شوف بقى الحلاوه. ايه رايك يا حمزه؟ الفول حلو جميل قوي. ده بقى يفضل معاك ايه فتره كبيره علشان معلقه السكر اللي احنا حطيناها ماده حافظه وبتخلي اللفت مقرمش. ايه رايك؟ حلو.